هنا في Alger كيما تشوفوا Alger centre. انا رايحين la Grande Poste. طب انا رايحين. من كуда يديهم هادشي؟ من كуда؟ Я не знаю, ты не говоришь мне. على بلاش. العيد وين انا رايحين؟ رايحين la Grande Poste. La Grande Poste. الدار. دو طبح هاي. طب طبح تروح الدور في la Grande. راح نقاريو هنايا parking صوفيا. وين رانا؟ في صوفيا. parking. parking صوفيا خويا. انا هنا يكون نظام منا تدخل تقاري يعني حاجة شابه. وش بيك؟ وش بيك؟ عطانا ticket دوك ندخلو direct. قارينا صبر تشوف خلاص يعني. صبر جو. رانا في parking صوفيا. ها طب صبر تخرجوا. طب طبح كي في Alger. طب طبح كي في Alger. اميره. Так, мы уже в центре. Мне нравятся ваши пальмочки, потому что в России таких нет. Мне очень интересно, особенно вот это вот вообще постройки. La Grande Poste اول مرة زاي كي первый раз это называется la Grande Poste. Большой почта по-русски. Большая почта? Да. Почта. А? Вот этот. Окей. وين نروحوا دوكا حمزة العيديوش؟ اموره تحوس شوية نطلعوها الفوق. ها؟ نطلعوها الفوق تشوف. لا نجيبوها مليك نديرو نجيبوها في la Grande Poste من هكذا. Мы в La Grande Poste. Это на русском это будет большая почта. Тут очень жарко. Ветрено, жарко, но красиво, мне нравится. دايرين قهاوي منا يعني حاجة شابه كما تشوفوا ما شاء الله. حتى الزايو عجبتها شوف. طب طباحه جيبتها ملي هيك خويا. الله الله. هاي شوف هاي شوف الاموره. عجبك الحال؟ طوموبيلات نجوزوها ماد الجهة من جهة القهوة هايتو. دوكا تمشي وحدك في Alger. هاي دوري ها. ها لعبي. شوفي روحي وانت حبيت. طب طبح روحي. ها؟ Босс идет, босс. لا boss. يعني هنا روعة هذيك. صول جوز يجي لهنا خوتي. La Grande Poste direct. ها خونا يتهلا. لا هاك دير جي. شنو هادي؟ لوز noisette. لوز noisette باش تجرب. ها امير عبد القادر. Амир Абдулкадыр? Да, он много что сделал в война с Францией. Вот Амир это. это мужчина? Да, вот. Али Амир Абдулкадыр. Амир или Амир? Амир. دوك الاموره تحط عند امير عبد القادر. هاي لك. نمشيو من تحت حتى لهنا. بطبح هاي لك امير. طب طور وين الامير عبد القادر؟ عطلها تاكل. ايوه عطلها كوكو. الله يبارك. Так, мы дошли до такого места. Я точно не знаю, где я, но я знаю, что вон там где-то, находится порт. Так что сейчас мы будем гулять по этой улице, найдем где пить кофе, будем пить кофе, да? نحوسو انا نحوسو وين نشربوا قهوة من بلاصة شابه بزاف. Мне нравится ваша, смотри. ها؟ Мне нравится ваша граффити. Вот граффити. عجبو هاد الجرافيك تاع l'Algérie تو les ديسيناوهم. Как тебе, Зай? Мне нравится. Да? Я люблю такой граффити. Я Атман Алювет. Алювет, Атман Алювет. Я правильно сказала. هذيك صورت عثمان عليوات. C'est un acteur مشهور خوتي. الريحة ودايره الريحة راهو يقلفط فينا هنايا كما تشوفوا. اليوم زعما ما لقيناش قهوة فارغة. اميره لقات صديقها العيديوس. كاش قهوة منا ولا ندخلوا ليها والله ما على بالي. هذيك mais راهي زعما غاشية غاشية راه داير حاله. Заходи внутри. هاي شو العيد هاي شو. شو لقينا مركز ثقافي هذا ندخلوا نشوفوا شنو دايرين لداخل. ها ندخلوا لداخل. Не знаю, давай. ندخلو نشوفو هنا واش كاين. يبيعوا العفايس التقليدية. هم؟ هذه تقاليد. شوف. تاع سوريا normalement. تاع سوريا. سوريا. لا يزيد. هاوليك ماك تشوفوا. ها شكون يخلص؟ هذوما تلفزيونات امور تاع بكري. شوفوا هنا. سيارات تاع بكري، كلش تاع بكري، calculatrice des machines ما على باليش تاع واش. شوفوا نخرجوا كاين بزاف انت حاجة traditionnelle. غادي نديرو قهوة لهنا. فاكتي بها زاك. ها؟ سخانه. طب طبح هاي لك، هاي طبح. رقدت على بالك. رقدت. قهوة هنا تاع les familles bien انتيك. دوك نشوفوا المنيو واش كاين. انا قهوة كحلة مزينيو، انت واش تجيب؟ طبح رقدت ها. Как тебе чай, Зай? А? Нормально? ديروا نص قهوة ومن بعد نخرجوا، ما يبيش نروح نزيدو نروحو. أميرة دوك ناضت من الرقاد. مزينيو. نروحو نطردها. هنا راهو تحت الليل اخوتي، شوفوا بلاصة ما شاء الله. Мне все очень понравилось. Я надеюсь, что я поеду дальше в другие города. Ага. Да? Иншаллах. Иншаллах. Да. حديقة صوفيا. كلوا هنا يلعبوا دراري من شوف. parc صوفيا، حديقة صوفيا. العيديوس دخل هنا تلعب الأمورة. يعني حاجة مليحة دايرين هنا الدراري صغار منا وين يلعبوا حاجة قريبة من بعض. كاع الولاد من الجهة هذه من هيك. بلاصة شابة خوتي. طبطبة هايدي. أميرة دوك داها العيد، دوك قال لي هو حب يشيلها ticket، يجيبها لهنا تلعب شوية. بلش الاموره تموت على هاد البلايص. Мне нравится для детей. Можно просто туда закинуть и все, и отдыхать, просто так сидеть. الاموره تحب البلايص. وي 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 شوف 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 أميرة. وي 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 وي. ها؟ كثير. ها؟ هنا شي الحمام دوتشو شي الحمامات. شتو هيدا؟ الحمام. طب طباه شوفي الحمام. طلع داروها ما شاء الله هنا. يعني بلاصة شابه بزاف. ولاد حمامه برط يدير له ليك قمري وليتي قمري. دوكا نطلعوا نوتردام d'Afrique. انا هابطين نجيبوا الكروسه من ياريف parking. نوتردام درنا شوية هنا اليوم ومازال نزيدو ندورو. عندنا la Casbah من مازال بالك la prochaine fois نروحو لهم. شو كطوطه جماعة تاع كطوطه. شوف شوف يو هم متجمعين تقول عجايز. في الكطوطه زاي. طلعنا في طوموبيل باك نطلعوا وين نروحوا حمزة؟ نوتردام عيينا اليوم اخو. طلعنا نوتردام. Скажи, что они уже русский выучили со мной. А? Они уже со мной قالت لكم русский بدك تتعلموا كامل الروسية معانا. طب طبح выучили. Должно быть هاي наоборот, ليك да? كنت تلعب حبوبتي. انا وصلنا لنوتردام d'Afrique. Мы здесь находимся Нотр-Дам d'Afrique. Это церковь هذا كنيسة. نوتردام d'Afrique. زاي. Ветер, у вас всегда такой ветер? Да, здесь мы поднялись, потом علاه parce que طلعنا بزاف. رانا في نوتردام d'Afrique. الأمورة أول مرة في نوتردام d'Afrique. وين؟ المنظر منا، المنظر منا، اصبر. المنظر هاوليك البولوغين، هاو بولوغين من تحت، منظر شباب بزاف ما شاء الله. Нравится. نوتردام d'Afrique. Нотр-Дам Африка. d'Afrique. Мне очень нравится. Надо все это в Россию привезти. Скоро мы зайдем в центр, посмотрим, какая центр. ندخلو 5 minutes. ها؟ 5 minutes 5 minutes. ندخلو لداخل. Jamais دخلت انا لداخل. هاليك الكنيسة قال لك تصور هنا ما تدخلش، هي مكتوبة لها ممنوع تصور لداخل. T'avances قعدوا هنا نشوفوا كنيسة نوتردام d'Afrique، أول مرة أنا ندخلها في حياتي. طب طبح واش مكتوب هنا؟ هذا كنا خارجين صورنا شوية لداخل، قال لك ما داخل ممنوع، كي تدخل داخل ممنوع تصور. وهذه هي كانت فيديو تاع اليوم. كاجي مسودي شي فيديو ان شاء الله. Следующее видео, иншаллах. اها فيديو جاي ان شاء الله خوتي. اللي مازال ما اشتركش يشترك وشغل الجرس، خلينا j'aime فيديو. تحية لكم والسلام عليكم.